في عتمة الليل التي كانت تبث الرعب في قلوب جميع قاطني الغابة الملعونة، كان هناك من يبث الرعب في نفوس المخلوقات الملعونة نفسها. لونا روبرا، طفل النبوءة، ذلك الصبي الذي بدأت الغابة كلها تهمس باسمه، وفوق إحدى الأشجار العملاقة كان يجلس بصمت بين الأغصان المظلمة، بينما تتدلى حوله رؤوس بعض المخلوقات التي اصطادها خلال الساعات الماضية، معلقة كرسالة دموية لكل من يقترب. كانت عيناه تراقبان الظلام بصبر صياد حقيقي، فهو هذه الليلة لا يبحث عن النجاة بل عن تجربة جديدة. وبالفعل لم يمضي وقت طويل حتى ظهر أحد المخلوقات يسير وحيدا بين الأشجار، وقد لفت انتباهه منظر الجثث الممزقة المنتشرة بالمكان. توقف المخلوق ونظر حوله بحذر، ثم قال بصوت خشن: إذن اختفاء أخوتنا في الأيام الماضية لم يكن مصادفة. ثم أدار رأسه ببطء وهو يتمتم: هناك من قتلهم، لكن من عساه يكون. وفجأة هبط لونا روبرا من فوق الشجرة كالشبح، وغرس سيفه مباشرة في رقبة المخلوق قبل أن يقفز مبتعدا بسرعة ليراقب النتيجة. تراجع المخلوق خطوتين ثم رفع يده نحو عنقه قبل أن يبتسم ابتسامة شريرة مخيفة: أأنت من فعل هذا؟ ثم ضحك بصوت أجش وقال: مستحيل، صبي مثلك لا يمكنه قتلنا. واتسعت ابتسامته أكثر وهو يضيف: ثم إننا لا نموت. ضيق لونا روبرا عينيه وقال في نفسه: إذن السيف العادي لا يجدي. بهدوء أعاد سيفه الأول إلى غمده ثم استل السيف الآخر، وما إن رأى المخلوق ذلك حتى قال بسخرية: هيا إذن تعال واقتلني إن استطعت. اندفع لونا روبرا نحوه بسرعة، لكن المخلوق أخرج سيفه فجأة واتضح أنه فارس محترف. انطلقت ضربة وحشية كادت تفصل رأس لونا روبرا عن جسده، لولا أنه تفاداها في اللحظة الأخيرة. قفز مبتعدا وهو يفكر بسرعة: إذا طال القتال ستتجمع المخلوقات حولي. ثم أضاف في نفسه: يجب أن أنهي الأمر بسرعة. وفجأة اندفع نحو خصمه بسرعة خاطفة. رفع المخلوق سيفه واستقبل الضربة بكل قوته، لكن في اللحظة الأخيرة رمى لونا روبرا نفسه أرضا وانزلق بسرعة بين ساقي المخلوق، وبحركة خاطفة غرس سيفه في ساقه ثم تدحرج مبتعدا فورا. تجمد المخلوق في مكانه للحظة قبل أن يسقط على ركبتيه وهو يحدق في جسده بصدمة: ما الذي يجري؟ ثم بدأ صوته يرتجف: أشعر أن الموت يتسلل إلى جسدي. واتسعت عيناه برعب حقيقي وهو يهمس: هل سأموت للمرة الثانية؟ وفي اللحظة التالية خر جثة هامدة. اقترب لونا روبرا منه بصمت ثم قطع رأسه ببرود وكأنه اعتاد الأمر منذ زمن. بعدها قفز مجددا فوق الأشجار مختبئا بين الظلال لبعض الوقت ليتأكد أن أحدا لم يره، ثم حمل الرؤوس التي جمعها وانطلق عبر الغابة الملعونة نحو كهف إيلاريا كما اعتاد كل ليلة، حاملا غنائمه معه.
أما في مملكة الشمس، وبالتحديد في منطقة التاج أمام قصر فريدا وأيلورا، توقفت عربة ملكية تحمل الأميرة سول. فتح الحارس الباب بسرعة، فنزلت سول وهي تنظر نحو القصر بتردد واضح، ثم سألت الحراس: هل فريدا وأيلورا هنا؟ انحنى أحد الحراس باحترام وقال: لا يا مولاتي، لقد غادرتا منذ فترة. ساد الصمت للحظة، ثم استدارت سول ببطء وكأنها ستغادر، بينما قالت في نفسها بحزن: لابد أنهما عند أحد الكواكب، ولن أستطيع الذهاب. ثم زفرت بخفوت وهي تفكر: لن أتجاوز الخطوط الحمراء إلى هذه الدرجة. لكنها توقفت لحظة وعادت تتمتم في داخلها: مع أنني تجاوزتها أصلا، ففريدا أصبحت كوكبا. استدارت مجددا نحو الحراس وقالت بسرعة: إلى أين ذهبتا؟ أجاب أحد الحراس: إلى قصر العقيق. اتسعت عينا سول قليلا، ثم ابتسمت على نفسها وهي تقول: إنه ضمن قسم الأمراء وقريب من قصرنا. ثم هزت رأسها بيأس لطيف وأضافت: كم أنا حمقاء، قطعت كل هذه المسافة بلا سبب. ركبت العربة مجددا وسوف أذهب. ثم قالت للسائق: انطلق. أما داخل قصر العقيق فكان الحوار ما يزال مستمرا وسط أجواء بدأت تصبح أكثر راحة. جلست الأميرة كارنالين أميرة إقليم الغروب وهي تنظر نحو روز ويشمع قائلة: كان عليكما حضور الدرس اليوم في قسم السنة الثانية. ثم أضافت: كان مفيدا جدا، حتى إن كوكب الطب حضرت بنفسها. قالت روز وهي ترتشف من كأسها: لقد سمعت بما حدث، الصبيان رويا لي كل شيء. رفعت فريدا حاجبها وقالت بمكر: تقصدين شقيقك بيورن وابن خالك أورين؟ ضحكت روز وقالت: نعم. ثم تابعت: كنت أزور عمي بيورن نصل الفجر، وكانا هناك فسألاني عنكما، وبدأا يقصان ما حدث. ثم نظرت نحو أيلورا وقالت: يبدو أن الدرس كان عن الأمراض المزمنة. تنهدت يشمع بملل وقالت: وما شأني أنا بهذه المعلومات أصلا حتى أحضر؟ ثم رفعت كتفيها وأضافت: لو كان الدرس عن المجوهرات لحضرت فورا. ثم التفتت نحو كارنالين بعينين لامعتين وقالت: بالمناسبة، ألا تنوين إهداء إحدى قلادات العقيق الشهيرة؟ تنهدت كارنالين وقالت: لقد أهديتك واحدة من قبل أيتها الجشعة. هزت يشمع رأسها بسرعة وقالت: أريد قلادة من الحجر الملكي. ضحكت كارنالين بخفة وقالت: في أحلامك. ثم أضافت: حتى أنا عندما آتي إلى هنا لا يسمح لي أبدا بارتداء قلادتي الخاصة، فوالدي يمنعني من ذلك. تبقى دائما داخل الإقليم. نظرت روز نحو كارنالين باهتمام وقالت: لكن أخبريني، هل استفدت فعلا من الدرس يا كارنا؟ ساد الصمت للحظة، ثم طأطأت كارنالين رأسها قليلا وقالت بصوت هادئ: نعم. ورفعت عينيها نحو أيلورا وأكملت: لقد أعادت إلي الأمل مجددا. ثم ابتسمت بخفة وأضافت: والفضل يعود للأميرة أيلورا. احمر وجه أيلورا فورا وقالت بسرعة: لا داعي لكلمة أميرة، أيلورا فقط تكفي. لكن فجأة مدت فريدا يدها وشدت أذن أيلورا وهي تقول: سأخبر هيجيا بكل هذا يا أيلورا. تأوهت أيلورا وقالت محتجة: انظري إلى نفسك أولا، أنت تقولين هيجيا دون أن تسبقيها بكلمة الموقرة. ثم أشارت إليها متظاهرة بالغضب: سأخبرها أنا أيضا. وللحظة
انفجرت الفتيات جميعا بالضحك، حتى كارنالين التي بدت أكثرهن هدوءا لم تستطع إخفاء ابتسامتها. نظرت فريدة نحو روز باهتمام وقالت: إذن والدك هو حاكم إقليم الفجر، ونصل الفجر بيورن تابعا له؟ ثم مالت للأمام وأضافت بسخرية خفيفة: ومع ذلك يتفاخر بنفسه وكأنه الحاكم الحقيقي. نصل الفجر. رفعت روز رأسها قليلا وقالت بهدوء: نظريا هو تابع لوالدي. ثم ابتسمت ابتسامة خفيفة وأكملت: لكن فعليا بيورن لا يتبع لأحد. ساد الصمت للحظة قبل أن تضيف وهي تنظر نحو أيلورا: في السابق كان والد بيورن أي جدك يا أيلورا هو الحاكم الحقيقي للإقليم، بينما كان جدي شقيقه كان يعتبر الحاكم الرسمي فقط. رفعت فريدة حاجبها وقالت: وكيف حدث ذلك؟ أجابت روز: لأن جد أيلورا كان كوكب الحرب. ثم أضافت: ووفق قوانين المملكة لا يمكن للكوكب أن يصبح حاكما أو أميرا بسبب الصراع الدائم بين سلطة الكواكب وسلطة العائلات الملكية. خفضت روز نظرها قليلا وهي تكمل: وبعد حادثة والدة أيلورا جرد جد أيلورا من لقب الكوكب وتم نفيه. ساد الصمت داخل الغرفة بينما كانت أيلورا تستمع بهدوء. ثم تابعت روز: كان لديه ابنتان وولدان. وأشارت نحو أيلورا: والدتك التي نفيت إلى إقليم إكليبس. ثم أكملت: ووالدتي ووالد أورين ونصل الفجر بيورن. ثم تنهدت بخفة وقالت: وبعد وفاة جدي أصبح والدي الحاكم. ثم ابتسمت وهي تضيف: وكان قد تزوج والدتي شقيقة بيورن الوحيدة المتبقية. ثم نظرت نحو أيلورا بلطف: أي أنها خالتك الوحيدة يا أيلورا؟ أما فريدة فكانت تستمع باهتمام واضح بينما تابعت روز: أما بيورن فلقب نصل الفجر ليس لمجرد لقب فارغ. ثم اعتدلت في جلستها وقالت بفخر: فهو قائد فيلق الفجر، وجميع جيوش الإقليم تقع تحت قيادته. وأضافت: وهو أقواهم وأبرعهم في الخطط العسكرية. ثم ابتسمت بخفة: ولا غرابة في ذلك، فوالده كان كوكب الحرب. بعدها نظرت روز طويلا نحو أيلورا وقالت بصوت هادئ: بالمناسبة. ثم ابتسمت: أنت تشبهين والدتي كثيرا يا أيلورا. احمر وجه أيلورا قليلا لكنها لم تعرف ماذا تقول. أما فريدة فابتسمت بمكر وقالت فورا: إذن أوصلي تحيات أيلورا إلى خالتها. ثم تظاهرت بالتفكير وأضافت: أقصد والدتك. رمشت روز بدهشة وقالت: لكن أيلورا لم تطلب مني ذلك أصلا. خفضت أيلورا رأسها بخجل بينما قالت فريدة بثقة: لأنها خجولة. ثم أشارت نحو روز وأضافت: ومن واجبك أيضا أن تدعيها إلى زيارتك. ابتسمت روز لكن ابتسامتها حملت شيئا من المرارة وقالت: كنت أتمنى ذلك فعلا. ثم نظرت نحو أيلورا بأسف لكنها تعلم أن الأمر حساس جدا. سألت فريدة باستغراب: حساس لماذا؟ أجابت روز بهدوء: قوانين المملكة صارمة. ثم أضافت: يمنع على أي أحد من إقليم إكليبس دخول أي إقليم آخر. قالت فريدة بسرعة: لكن أيلورا هنا بالفعل في العاصمة. هزت روز رأسها وقالت: هذا مجرد استثناء. ثم تنهدت وأكملت: بعد حادثة شقيقة أيلورا الكبرى. ساد الصمت للحظة بينما رفعت أيلورا عينيها ببطء. تابعت روز: عندما تسللت إلى هنا سرا ثم نفيت إلى مملكة دسبوتيرا قبل أن تستعاد لاحقا، وتم تزويجها إلى مملكة سيليسترا. ثم أضافت:
كادت حرب أن تندلع بين إقليم إكليبس وبقية الأقاليم. وأكملت: لذلك اضطر الملك الراحل راغنر للسماح للسلالة الملكية في إقليم إكليبس بالدراسة في العاصمة فقط لتهدئة ملك إكليبس. ثم نظرت مباشرة إلى فريدة وقالت ببرود واقعي: القوة وحدها هي من تتحدث هنا يا فريدة. وبعد لحظة صمت التفتت نحو أيلورا وقالت بلطف صادق: أعتذر يا أيلورا. ثم أكملت بهدوء: لكن لولا جنون والدك لما سمح لك بالدراسة هنا أصلا. قالت فريدة وهي تعقد ذراعيها: مجنون؟ أليس والدها طيبا مثل أيلورا؟ ضحكت روز بخفة وقالت: أيلورا تشبه والدتها، أما الطيبة والهدوء فهما من طباع إقليم الفجر أصلا. ثم أضافت وهي تنظر نحو أيلورا: أهل الفجر هادئون كالفجر نفسه، أصحاب صدور رحبة وطباع لينة. لكن ابتسامتها خفت قليلا وهي تكمل: أما والدها فلقبه الملك المجنون. رفعت ياشما حاجبيها باهتمام بينما تابعت روز: يتحرك شوقا لأي حرب ضد بقية الأقاليم، خاصة أنه يمتلك قوة عسكرية غاشمة. ثم مالت قليلا للأمام وقالت بصوت أخفض: وهناك أمور كثيرة لا نعرفها عن إقليم إكليبس بسبب انعزالهم. سألت كارنالين بهدوء: مثل ماذا؟ أجابت روز: يقال أن أقاليم الشمس تنقسم إلى كفتين. ثم رفعت إصبعين أمامها: كفة القوة وكفة العلم. وأضافت: كلما ازدادت إحداهما نقصت الأخرى. ثم أكملت: وكلما اقترب الإقليم من الظلام ازدادت قوته وقل علمه. وأشارت نحو أيلورا بلطف: وهذا حال إقليم إكليبس وإقليم الظلام. ثم تابعت: ينظر إليهما كأقاليم بدائية علميا، وكأنهما لا ينتميان أصلا إلى مملكة الشمس المشهورة بالعلم والمعرفة. ثم ابتسمت ابتسامة غامضة: لكن بالمقابل يقال إنهم يمتلكون قوة غريبة ومرعبة. ابتسمت فريدة ابتسامة جانبية وقالت: ولكل قاعدة استثناءات. ثم أشارت نحو أيلورا وأضافت: ومن الطبيعي أن يتأخروا علميا، فهم يعيشون في عزلة عنكم. وبعدها اتكأت على المقعد وقالت بحماس: لكن بصراحة أنا متشوقة لرؤية والدك يا أيلورا، خاصة بعد أن عرفت أن لقبه المجنون. ارتشفت يشمى من كأسها ثم ابتسمت بخبث وقالت: أعتقد أن هذا اللقب سحب منه منذ فترة. ثم أضافت: واستولى عليه شخص آخر. رفعت فريدة حاجبها وقالت: من؟ ابتسمت ياشما وهي تنظر نحو أيلورا: اسألي صديقتك. التفتت فريدة فورا نحو أيلورا وقالت: من هو؟ لكن أيلورا بقيت صامتة وقد بدأ الإحراج يظهر على وجهها. حينها أجابت كارنالين بهدوء: صاحب اللقب الآن هو شقيقها لوكي. ضحكت ياشما وقالت: يقال أنه يحمل مطرقة مرعبة يحطم بها جمجمة كل من يعصيه. ازداد احمرار وجه أيلورا فورا. أما فريدة فقالت وهي تلوح بيدها: لا أصدق ذلك. ثم نظرت إلى أيلورا وأضافت: أليس كذلك يا أيلورا؟ تنهدت أيلورا بخجل وقالت: صحيح وغير صحيح. عقدت فريدة حاجبيها وقالت: كيف يكون الشيء صحيحا وغير صحيح في نفس الوقت؟ وفي تلك اللحظة طرق الباب. دخل الحارس ثم انحنى أمام كارنالين وقال: سيدتي، هناك ضيوف وصلوا. بتت الدهشة على وجه كارنالين وقالت: ضيوف؟ ثم عقدت حاجبيها وأضافت: من؟ أنا لا أنتظر أحد الليلة، أدخلهم. فتح الحارس الباب ببطء ودخلت الأميرة سول. وفي اللحظة نفسها تجمدت ملامح الجميع من الصدمة. نهضت روز
ويشمى وأيلورا وحتى كرنالين بسرعة، وانحنينا احتراما للأميرة سول. أما فريدة فبقيت جالسة مكانها دون أن تنحني. ننتقل بالأحداث إلى الغابة الملعونة، وفي الليلة نفسها التي كان فيها لونا روبرا يحصد رؤوس المخلوقات وسط الظلام، كان الموقر فاروس يجلس في ساحة القلعة الحجرية يتأمل السماء بصمت. كانت النجوم تلمع فوقه بهدوء، لكن القلق كان يملأ عينيه، فهو يعلم جيدا أين يوجد لونا روبرا الآن، ويعلم أن ذلك الصبي العنيد يجوب الغابة الملعونة وحده، ينفذ تجاربه الخطيرة بتهور لا يشبه عمره أبدا. تنهد فاروس ببطء وهو يتمتم: ذلك الأحمق الصغير. وفجأة ارتفعت أصوات الضجيج والصياح في أنحاء القلعة. التفت فاروس بسرعة محاولا فهم ما يحدث، لكن قبل أن يستوعب الأمر شعر بشيء غريب. الظلام ازداد كثافة فجأة، واختفت النجوم من السماء تماما، ثم هبت رياح عاتية بعنف هائل حتى كادت تقتلع فاروس من مكانه. رفع ذراعه ليحمي وجهه بينما كان يسمع صوتا مرعبا قادما من السماء، صوتا غريبا لم يسمعه في حياته من قبل. لكن شدة الرياح منعته حتى من فتح عينيه، وفجأة هدأت الرياح دفعة واحدة. فتح فاروس عينيه ببطء ليجد أمامه كائنا عملاقا يقف وسط الظلام، ولشدة العتمة لم يستطع تمييز شكله، خاصة مع الغيمة السوداء التي كانت تحجب ضوء القمر. لكن ما إن انقشعت الغيمة حتى ظهر أمامه نسر هائل الحجم يقف كوحش أسطوري، وعلى ظهره رجل. تجمد فاروس في مكانه، وفي تلك اللحظة جاء صوت مألوف يقول بسخرية خفيفة: هل أصابك الرعب أيها الموقر فاروس؟ شهق فاروس وقال بدهشة: مستحيل. ثم اتسعت عيناه أكثر: هذا صوت لونر. قفز لونر من فوق ظهر النسر بخفة، ثم تقدم نحو فاروس وألقى التحية مبتسما. وفي تلك الأثناء كان سكان القلعة قد تجمعوا وهم يحملون أسلحتهم بخوف وارتباك، لكن النسر أطلق صفيرا حادا ومرعبا جعل كثيرين يتراجعون مذعورين. فقال لونر بسرعة: أخفضوا أسلحتكم. ثم أضاف وهو يربت على عنق النسر: وابتعدوا قليلا فهو جائع. ظل فاروس يحدق بالمخلوق العملاق قبل أن يقول: لم تتوقف يوما عن مفاجأتي يا لونر. ثم أشار إلى النسر وأضاف: ما هذا بحق الجحيم. ابتسم لونر وقال: سأقص عليك القصة لاحقا. ثم التفت نحو الرجال وقال: أريد بعض الرجال الأقوياء، علينا إنزال الصناديق من فوق ظهر النسر. تبادل الرجال النظرات بتوتر، لكنهم اقتربوا بحذر شديد وبدأوا بفك الحبال وإنزال الصندوق الضخم. أما لونر فكان طوال الوقت يداعب رأس النسر ويهدئه كي لا ينفعل. وبعد أن أنزل الصندوق فتحه لونر وأخرج منه والدة جراند التي كانت تبدو شاحبة ومتعبة للغاية بعد الرحلة المجنونة في السماء. نظر إليها لونر مبتسما وقال مازحا: بما أنك لم تموتي خلال هذه الرحلة. ثم أكمل بثقة: فأنا أقول لك إنك لن تموتي بسبب مرضك أيضا. ابتسمت المرأة بتعب بينما حملها الرجال برفق إلى داخل القلعة، وبعدها دخل لونر مع فاروس إلى القلعة الرئيسية، وهناك بدأ يقص عليه كل ما حدث منذ مغادرته الغابة، من ممالك الغيلان إلى النزال مع بروم وحتى الاتفاق الذي تم بين الممالك. وكان فاروس يستمع بذهول واضح بينما ترتسم على وجهه ابتسامة فخر تدريجيا. وحين انتهى لونر زفر فاروس وقال:
يبدو أن الوضع في الجبال الملعونة أكثر وحشية من الغابة نفسها. ثم ابتسم وأضاف: ومع ذلك حققت نجاحا مذهلا. وبعد لحظة سأله: لكن لماذا لم تأخذ المرأة مباشرة إلى سيلسترا؟ أجاب لونار بهدوء: رأيت أن علاجها عندك أفضل أولا. ثم أضاف: وسأغادر بعد قليل إلى سيلسترا. نظر إليه فاروس طويلا قبل أن يقول: ألن تبقى لترى ولدك؟ ساد صمت للحظة، ثم أجاب لونار بصوت منخفض: لا أظن أنه ينتظر رؤيتي. وأكمل وهو ينظر نحو الأرض: ولا أريد تشتيت ذهنه، أخشى أن يرتكب حماقات. ضحك فاروس بخفة وقال: هو يرتكب الحماقات حتى دون وجودك أصلا. ثم ابتسم ابتسامة خبيثة وأضاف: وعلى أي حال إن لم يكن هو من ينتظرك فهناك من ينتظرك بالتأكيد. زفر لونار بضيق وقال: تقصد إلفا؟ ضحك فاروس وقال: بالطبع. ثم أضاف محذرا: لكن إن ذهبت إلى قبيلة القمر وحدها فربما يثير ذلك حساسية القبائل الأخرى، لذا من الأفضل أن تزور الجميع. أومأ لونار برأسه وقال: حسنا، هذا يناسبني أصلا. ثم أضاف: فأنا مضطر للذهاب إلى قبيلة الشمس أيضا، يجب أن آخذ الحداد هيلبراند معي. رفع فاروس حاجبه وقال: ولماذا؟ ابتسم لونار ابتسامة غامضة وقال: هناك أشياء يجب أن يصنعها لنا. ثم أشار نحو الخارج وأضاف: على أي حال هذه السيدة ستبقى تحت رعايتك. ثم قال وهو يتجه نحو الباب: وسأرسل صقرا باستمرار للإطمئنان عليها. وبعد دقائق عاد لونار إلى الساحة، ثم امتطى ظهر النسر العملاق، ومع أول خفقة لجناحيه ارتفعت الرياح مجددا في أنحاء القلعة، ثم انطلق عاليا في السماء مخترقا ظلام الليل. وفي قبيلة القمر كان الناس قد تجمعوا في الساحة بعد أن دوى صفير النسر العملاق في أنحاء الغابة. وقف الجميع يتهامسون بقلق: ما هذا الصوت؟ هل هو وحش؟ شيء يطير فوق القبيلة. وفجأة هبت رياح عاتية اجتاحت المكان بعنف، حتى إن كثيرين اختبأوا داخل المنازل أو خلف الجدران الخشبية. أما فنرير وفالاريك وإلفا فبقوا ينظرون نحو السماء بذهول، غير مصدقين ما تراه أعينهم. ثم ظهر أخيرا نسر عملاق يشق السماء كوحش أسطوري. وفي اللحظة التي هبط فيها استل كل من فالاريك وفنرير سيفيهما فورا، لكن إلفا اتسعت عيناها فجأة وصاحت بحماس: لا، إنه لونار. نظر إليها فنرير باستغراب وقال: عما تتحدثين؟ لكن ما إن اقترب النسر أكثر حتى ظهر لونار واقفا فوق ظهره. حينها تجمد الجميع من الصدمة. أما إلفا فلم تفكر بشيء، ركضت نحوه كطفلة صغيرة تركض نحو والدها بعد غياب طويل. وحالما اقتربت ألقت نفسها بين ذراعيه دون أن تهتم بأحد، وبدأت تضرب صدره بيديها وهي تبكي: كم أنت وغد قاس. ابتسم لونار بهدوء، ثم رفع يده يداعب خصلات شعرها حتى بدأت تهدأ تدريجيا، وقال لها بصوت منخفض: ليس لدي أي عمل هنا. ثم ابتسم وأضاف: أتيت فقط لأراك. احمر وجه إلفا أكثر بينما حاولت إخفاء دموعها. بعدها تقدم لونار نحو فنرير وصافحه، ثم صافح فالاريك أيضا، ودخلوا جميعا إلى القصر. وهناك بدأ يحدثهم عما يجري خارج الغابة، وعن سيلسترا، وعن الغيلان، وعن الحرب القادمة. وبعد مرور ساعة تقريبا خرج لونار مجددا ليغادر. كانت إلفا تقف أمامه ودموعها تنهمر بصمت، وكأنها تخشى أن يختفي مجددا لشهور أخرى.
تنهد لونر ثم قال محاولا تهدئتها: أصبحت لدي وسيلة نقل الآن. وأشار نحو النسر العملاق وأضاف مبتسما: سأزوركم كلما سنحت لي الفرصة. ثم التفت نحو فنرير وقال بجدية: استعد. عقد فنرير حاجبيه وقال: لماذا؟ قال لونر: قريبا ستتوجه إلى سيليسترا لتقود جيشك في المعركة. اتسعت عينا فنرير بينما بدأت الحماسة تدب في قلوب رجال القبيلة، وبعدها حلق لونر مجددا في السماء والجميع يراقبه بإعجاب وفخر. ذلك المشهد وحده أشعل الحماس داخل القبيلة كلها. وحدث الأمر نفسه داخل قبيلة الهمج، فحين رأى المحاربون لونر يحلق فوق الغابة ممتطيا ذلك النسر الأسطوري، بدأ الكثير يعلنون رغبتهم بالانضمام إلى جيش سيليسترا، فقد بدا الأمر وكأنه أسطورة قد عادت للحياة. وأخيرا اتجه لونر نحو قبيلة الشمس، وكان أهل القبيلة أيضا متجمعين في الساحة يحاولون معرفة مصدر الصوت القادم من السماء، لكن شخصا واحدا لم يكن مهتما بما يحدث، إنه راغنر. كان يقف فوق سطح قصره ممسكا بذلك المنظار الغريب يراقب إيلاريا عن بعد بشرود تام. وفجأة هبت الرياح العاتية، لكن راغنر المنشغل تماما لم ينتبه إلا عندما فقد توازنه وتدحرج فوق السطح وسقط من الحافة تقريبا، لولا أنه أمسك بطرف السطح في اللحظة الأخيرة. قفز سريعا إلى الأرض وهو يصرخ بغضب: ما الذي يجري بحق الجميع؟ وفي اللحظة التالية هبط نسر لونر فوق سطح القصر مباشرة. تجمد الجميع في الساحة من الذهول، أما لونر فنزل من فوق النسر مبتسما وقال: ما رأيك يا راغنر؟ ثم نظر إلى النسر وأضاف ساخرا: هذه هي أول مرة ترى شيئا أضخم منك. اقتربت سول وهي تنظر للنسر بصدمة حقيقية وقالت: ما هذا يا لونر؟ لكن بعيدا عنهم كانت إيلاريا تنظر عبر منظارها نحو قصر قبيلة الشمس بعدما كانت تراقب راغنر كعادتها. وفجأة رأت لونر ورأت ذلك النسر العملاق فاتسعت عيناها بصدمة. أما راغنر فحاول فورا العودة إلى حافة السطح ليكمل النظر إلى إيلاريا، لكن لونر أمسكه من ذراعه فجأة وقال: لو صعدت الآن سيلتهمك النسر. ثم بدأ يجره بعيدا وهو يقول: تعال تعال، لدي عمل معك. لكن راغنر كان يحاول التملص والعودة وهو يقول بانزعاج: دعني، لدي عمل مهم. وبعد أن جلس لونر معهم داخل قصر قبيلة الشمس بدأ يقص عليهم كل ما حدث منذ مغادرته الغابة، من ممالك الغيلان إلى الاتفاقات وحتى الاستعدادات للحرب القادمة. وكان راغنر وسول يستمعان بذهول واضح، بينما بقي هيلبراند صامتا أغلب الوقت وكأن عقله منشغل بأفكار أخرى. وحين انتهى لونر قال مباشرة: سأصطحب الحداد هيلبراند معي. رفع راغنر حاجبه فورا وقال بحدة: مستحيل. ثم أضاف: هيلبراند إرث قبيلة الشمس، لن أعطيك إياه بهذه البساطة. ابتسم لونر وقال: اطمئن، لن أخذه إلى مكان خطير. ثم أضاف: سيبقى في سيليسترا فقط. نظر هيلبراند نحو لونر باهتمام بينما تابع لونر: سيفيرون طلب مني أن أنقل له بعض الأفكار. ثم ابتسم ابتسامة غامضة: هناك أشياء يريد صنعها أثناء غيابه. ما إن سمع راغنر اسم سيفيرون حتى تنهد بضيق وقال: كيف استطعت أصلا تحمل ذلك المجنون؟ ضحك لونر بخفة وقال: لا تقلق، هناك مجنون آخر يروضه. ابتسمت سول بخفة بينما هز راغنر رأسه وكأنه لا يريد حتى تخيل هذا الأمر. لكن فجأة تغيرت ملامح لونر قليلا وقال: بالمناسبة هناك أمر غريب. نظر الجميع إليه فقال: لم أرى لون ربرا في أي من القبائل الثلاث ولا حتى في القلعة. أجاب راغنر ببساطة: لأنه في الغابة.
تجمد لونر للحظة وقال بحدة: ليلا؟ هز راغنر كتفيه وقال وكأن الأمر طبيعي: إنه يخرج تقريبا كل ليلة ليصيد المخلوقات الليلية. ثم ابتسم ابتسامة جانبية وأضاف: لا تبدو مصدوما هكذا، فأنت تعلم جيدا أن ولدك هو الوحيد الذي يفوقني جنونا. تنهد لونر وهو يمرر يده في شعره بضيق واضح. أما راغنر فأكمل: وعلى أي حال لا تخشى عليه. ثم عقد ذراعيه وقال: هو الوحيد القادر على قتل تلك المخلوقات بطريقة ما. وأضاف وهو يهز رأسه: ولا أعلم كيف يفعلها أصلا. ساد الصمت للحظة بينما بدا القلق واضحا في عيني لونر، لكنه أخفاه سريعا. وبعد نقاش طويل وافق راغنر أخيرا على ذهابه لبراند مع لونر. خرج الجميع إلى الساحة بينما كان أهل القبيلة ما يزالون متجمعين حول النسر العملاق يراقبونه بخوف وإعجاب في آن واحد. أما هيلبراند فصعد فوق ظهر النسر بتردد واضح وهو يتمتم: في حياتي كلها صنعت أسلحة لوحوش كثيرة. ثم نظر إلى النسر وأضاف: لكن هذه أول مرة أركب فوق واحد منها. ضحك لونر ثم امتطى ظهر النسر وهو الآخر قال مع أول رفرفة لجناحي النسر: انطلق. هبت رياح قوية في أنحاء القبيلة بينما ارتفع النسر عاليا نحو السماء، ووقف الجميع يراقبونه بذهول وحماس. فذلك المشهد وحده كان كافيا ليشعل النار في قلوب المحاربين. لونر عاد من العالم الخارجي فوق وحش أسطوري يحمل أخبار الحرب القادمة، وكأن أسطورة الوحوش الضخمة الملعونة بدأت تتحول إلى حقيقة أمام أعينهم. وفي مملكة سيليسترا، وتحديدا في العاصمة القديمة إلدوريا، وفي وضح النهار، ظهر ظل هائل يغطي السماء فوق المدينة. رفع الناس رؤوسهم بذهول، ثم بدأت الصرخات تعلو في الشوارع: وحش طائر، اهربوا، ما هذا الشيء؟ كان النسر العملاق يشق السماء فوق الأبراج القديمة بينما كانت خفقات جناحيه تثير رياحا عنيفة جعلت الأقمشة واللافتات تتطاير في كل اتجاه. وفي لحظات اتجه مباشرة نحو القصر الملكي، ثم هبط داخل ساحة القصر بقوة هائلة حتى إن بعض الحراس تبعثروا بسبب شدة الرياح. ارتفعت الأسلحة فورا وبدأت حالة الاستنفار تعم المكان. وفي الجهة الأخرى من القصر كان الأمير نارس يتدرب تحت إشراف غوست، بينما كانت أيلورا وإيلاريا تشاهدان التدريب. وفجأة سمعوا الضجيج بالخارج، ثم مر فوقهم ظل عملاق بسرعة. توقف الجميع في اللحظة نفسها قبل أن يركضوا نحو الساحة، وحالما وصلوا تجمدوا من الصدمة. لونر كان ينزل بهدوء من فوق ظهر النسر العملاق، أما هيلبراند فكان ما يزال متشبثا بريش النسر بكل قوة، وعيناه شبه مغلقتين من الرعب، حتى إن بعض الجنود اضطروا لإنزاله بالقوة. اقترب منه لونر مبتسما وقال: ما بك؟ ها أنت خائف؟ تنفس هيلبراند بعمق ثم قال وهو يحاول استعادة وقاره: لو أعطيتني بعض الوقت. ثم أشار نحو النسر بحماس: لاستطعت تصميم السرج المناسب لهذا المخلوق. واتسعت عيناه وهو يكمل: بل ويمكننا تزييده بأسلحة أيضا. ثم بدأ يتمتم بحماس: لدي أفكار كثيرة جدا بدأت تدور في رأسي. لكن لونر قاطعه فورا: لديك مهمة أخرى. ثم أضاف وهو ينظر إليه بجدية: واطرد هذه الأفكار من رأسك. وأشار نحو النسر: لأنه ليس ملكا لي أصلا. وفي تلك اللحظة جاءهم صوت بارد يقول: أيها الأحمق، كدت تؤذي إيلاريا بسبب الرياح التي يسببها هذا الكائن. التفت لونر
ليجد غوست واقفا أمامه بذراعيه المعقودتين، ثم أكمل غوست ببرود: لو جرحت لكنت قطعت رأسك. نظر إليه لونر ببرود مماثل وقال: ما زلت وغدا باردا كما أنت. ثم ابتسم ابتسامة خفيفة وأضاف: ألا تلقي التحية أولا؟ وأكمل بسخرية: أم أنك لن تسأل حتى عن شقيقتك؟ أجاب غوست دون أن تتغير ملامحه: رغم أنني أعلم جيدا أنها هي من تحميك لا العكس. ثم اقترب خطوة وأضاف: لكن لو أصابها مكروه فسأقطع رأسك أيضا. تنهد لونر وقال ساخرا: وهل تظن رأسي ثمرة معلقة على شجرة؟ ثم أضاف: كلما غضبت قررت قطفها. وقبل أن يرد غوست اندفعت أيلورا فجأة وألقت نفسها في حضن لونر وقالت بقلق واضح: لقد قلقت عليكم كثيرا. ابتسم لونر وربت على رأسها وقال: أيتها الشقية، بحسب مقاييس الزمن عندكم هنا لم يمر حتى يوم كامل على غيابنا. ثم ابتعد قليلا ونظر إليها باستغراب: ثم لماذا أنت هنا؟ وأشار بيده وهو يقول: كان يجب أن تكوني قرب الشلال في فيلموريا. ثم عقد حاجبيه: ماذا لو احتجنا شيئا هناك؟ أجابت أيلورا بسرعة: سترات هناك مع بعض القادة. ثم أضافت: والحكيم أنيسيوس يوزع مناصب الجيش ويراقب الشلال. وأكملت بنبرة عتاب: لكنكم لم ترسلوا أي رسالة. في تلك اللحظة قال نارس وهو يقترب منهم: الغريب أنكم لم تسألوه أصلا عن هذا النسر العملاق. ضحك لونر وقال: هناك كل شيء ضخم. ثم نظر نحو نارس بابتسامة خبيثة وأضاف: ما رأيك أن أجد لك امرأة عملاقة وتتزوجها؟ شهق نارس ساخرا وقال: تركت أمر الزواج لك يا خاطف العرائس. ثم أشار نحو الداخل مبتسما: هيا تعال. ثم أضاف بحماس: وأخبرنا بكل ما جرى. وفي الداخل جلس الجميع حول الطاولة الكبيرة بينما بدأ لونر يقص عليهم بالتفصيل كل ما جرى في الجبال الملعونة، من الاتفاق مع الغيلان إلى طبيعة حياتهم وحتى ما يحتاجونه للبقاء والاستقرار. وبعد أن انتهى قال بجدية: مسألة الغذاء هي الأهم الآن. ثم أضاف: إن أردنا بناء علاقة حقيقية مع أولئك الغيلان فعلينا أن نزودهم بكل ما يحتاجونه. قال غوست: سنؤمن لك كل ما تريد. لكن لونر هز رأسه وقال: لا تتحدث وكأنك تتعامل مع بشر عاديين. أولئك الغيلان ضخام البنية وسنحتاج إلى كميات هائلة من الطعام. تنهد نارس وقال: خيرات سيليسترا كثيرة خاصة بعد التوحيد. ثم تابع بثقة: لا تنسى أننا نملك نهرا عظيما والزراعة على ضفافه مزدهرة بشكل هائل. لكنه عقد حاجبيه وأضاف: لكن طريقة إيصال الطعام عبر تلك الجبال هذا ما عليكم إيجاد حل له. عندها التفت لونر نحو هيلبراند وقال: ما رأيك أنت؟ ابتسم هيلبراند أخيرا وكأنه ينتظر هذا السؤال، ثم قال: أروني ذلك الشلال أولا. ثم أضاف بنبرة تظهر عليها الثقة: وسأصنع لكم مصعدا ضخما. رفع نارس حاجبيه بدهشة، لكن لونر قال محذرا: عليك أن تحسب قدرته على تحمل الأثقال جيدا، الجاذبية هناك مختلفة. نظر الجميع إليه باهتمام بينما أكمل: بحسب ما قاله سيفيرون الجاذبية معكوسة. ثم رسم بيده خطا صاعدا وقال: تبدأ طبيعية في الأسفل وكلما ارتفعت زادت. ثم نظر نحو هيلبراند وأضاف: حتى تصل إلى 7 أضعاف في الأعلى. لكن هيلبراند ابتسم بثقة وقال: إن وفرتم لي ما أحتاجه أستطيع صنع مصعد يحمل قلعاتكم هذه
بكل جنوشها. اتسعت عينا نرس بينما ابتسم لونر وقال: جيد، ظننتك أقل حنكة من سيفيرون. وفورا رد هيلبراند بازدراء: سيفيرون ليس إلا حشرة إذا ما قورن بي. ضحك نارس بينما تنهد غوست وكأنه بدأ يندم على وجود عبقريين مجنونين في المكان نفسه. أما لونر فقال بجدية: ابدأوا فورا بجمع الطعام. ثم أشار بيده وهو يعدد حيوانات، خضار، بذور، وكل ما يمكن زراعته في المناطق الجبلية. وأريد تجهيز مزارعين محترفين بالزراعة الجبلية. ثم نظر نحوهم بتركيز: جهزوا لهم كل ما يحتاجونه في البداية. وأشار نحو الخارج: سأحمل عينات من النباتات والحيوانات معي كي يروا ما يناسب بيئتهم. ثم ابتسم وهو ينظر نحو النسر: وسينقلها لنا هذا الوحش الطائر. وبعدها نهض لونر وقال: هيا يا هيلبراند، سآخذك إلى الشلال. وبالفعل ودع الجميع، ثم امتطى لونر النسر ومعه هيلبراند وانطلقا نحو فيلموريا. وعند الشلال التقيا بستراتون والحكيم أنسيوس، وهناك دار بينهم حوار طويل حول بناء المصعد وطبيعة الجبال وكيفية تأمين الإمدادات. وبعد ساعات كان الجنود قد جهزوا كل ما طلبه لونر: سلال ضخمة مليئة بالبذور والنباتات، وصناديق تحتوي على فواكه وحيوانات. تم ربط بعضها فوق ظهر النسر، بينما علق بعضها الآخر على ساقيه الضخمتين، حتى إن النسر بدا وكأنه يحمل قافلة كاملة وحده. وقبل المغادرة نظر لونر نحو ستراتون وقال: في المرة القادمة عندما أعود سأكون قد وجدت طريقة لعبور الجبال لجيشنا. ثم أشار نحو هيلبراند وأضاف: وحتى ذلك الحين ابني لهذا المجنون مكانا واسعا للعمل، وامنحه كل ما يطلبه. وأردف بجدية: أريد كل شيء جاهزا عندما أعود. أومأ ستراتون برأسه بينما وقف هيلبراند يحدق بالشلال بعينين تلمعان بالحماس، وكأن عقله قد بدأ بالفعل ببناء عشرات الآلات المستحيلة. أما لونر فبقي واقفا، وفجأة سمع صوت بوق صادر من جهة الجبال الملعونة، فامتطى ظهر النسر مجددا وقال: حان الوقت يا إيجل، هيا. ثم حلق عاليا فوق الشلال متجها عائدا نحو الجبال الملعونة. نعود بالأحداث إلى مملكة الشمس، وتحديدا إلى قصر العقيق. في اللحظة التي دخلت فيها الأميرة سول وما إن ظهرت عند الباب، حتى نهضت جميع الفتيات وانحنين احتراما لها باستثناء فريدة. أما أيلورا فكانت قد بدأت تنحني تلقائيا، لكن فريدة سارعت لوكزها بمرفقها وهمست: لو رأتك هيجيا تنحنين هكذا لأعادتك فورا إلى إقليمك. رفعت سول رأسها بتوتر بينما نظرت يشمى نحو فريدة باستغراب، وقالت: ولماذا لا تنحنين أنت أيضا؟ ثم عقدت حاجبيها وأضافت: وحتى أنت يا أيلورا؟ وأشارت نحو سول: هذه أميرة المملكة، وحتى نحن الأميرات انحنينا لها. تنهدت فريدة وقالت بثقة: بالنسبة لي أنا كوكب. ثم أضافت: والكواكب لا ينحنون لأحد، فهم سلطة موازية للملك نفسه. ثم أشارت نحو أيلورا وقالت: أما هذه الخجولة فقد تم تعيينها اليوم نائبة لكوكب الطب. اتسعت أعين الجميع بصدمة، وحتى سول نفسها نظرت نحو أيلورا بدهشة واضحة. أما أيلورا فقالت بتوتر: لكننا لسنا في المنارة الآن. ثم أضافت بخجل: نحن داخل قصر، ومن واجبي أن أنحني لسمو الأميرة. لكن سول ابتسمت بلطف وقالت: لا بأس. ثم جلست وهي تقول: لا داعي لكل هذه الرسميات. ابتسمت كارنالين وأشارت لسول قائلة: تفضلي يا سمو الأميرة. ثم جلس الجميع من جديد.
قالت كارنالين وهي تنظر لسول: هذه أول مرة تزورين فيها قصر العقيق. أجابت سول: كنت أبحث عن أيلورا والموقرة فريدا. ابتسمت فريدا فورا وقالت: فريدا فقط. ضحكت روز بخفة ثم قالت وهي تنظر للجميع: الآن بدأت أربط الأمور ببعضها. التفتت إلى الفتيات باهتمام فأكملت: أولا كارنالين، ثم نظرت نحو سول: والآن سمو الأمير سول، سمو الأميرة سول. ثم ابتسمت ابتسامة خفيفة وأضافت: القاسم المشترك بينكما هو وجود شخص مريض بمرض عضال داخل العائلة. ساد الصمت للحظة ثم قالت كارنالين بهدوء: لا أنكر أن هذا كان سببا رئيسيا لرغبتي بالتعرف عليهما. ثم نظرت نحو فريدا وأيلورا وأضافت مبتسمة: لكنني استمتعت بالحوار معهما حتى خارج موضوع الطب. أما سول فبقيت صامتة للحظات وكأنها تجمع شجاعتها، ثم نظرت أخيرا نحو أيلورا وقالت بصوت منخفض: لا أقصد المقاطعة. ثم ترددت قليلا قبل أن تكمل: لكن هل أنت قادرة فعلا على معالجة والدتي؟ تجمدت أيلورا قليلا وكأنها لا تعرف كيف تجيب، لكن فريدا تدخلت فورا وقالت بثقة: بالطبع. ثم أكملت: صحيح أنها لم تجد العلاج الكامل بعد، لكنها تقترب منه. ونظرت نحو سول وأضافت: أما حاليا فهي قادرة على تخفيف آلام والدتك وتحسين حالتها. ثم أشارت نحو أيلورا: لكن عليها أن تراها أولا. خفضت سول نظرها وقالت بتردد: لكن. ثم همست: هل رؤيتها ضرورية فعلا؟ كانت أيلورا على وشك القول إن الأمر ليس ضروريا، لكن فريدا سبقتها فورا: بالطبع ضروري. ثم عقدت ذراعيها وأضافت: وكيف ستعالج شخصا لم تره أصلا؟ تنهدت يشمع وقالت: المشكلة ليست هنا. ثم نظرت نحو أيلورا وأضافت: دخول القصر الملكي شبه مستحيل. وأكملت بجدية: وأما الجناح الملكي نفسه فهو مستحيل تماما. ثم نظرت مباشرة نحو أيلورا: وخاصة بالنسبة لك. قالت فريدا بسرعة: لكنها أصبحت نائبة كوكب الآن. لكن روز هزت رأسها وقالت: سلطة الكواكب داخل المنارة فقط، لا داخل قصر الملكي. ثم تنهدت وأضافت: بل إن منصبها الجديد يجعل الأمر أكثر حساسية. ونظرت نحو أيلورا قائلة: أميرة من إقليم إكليبس، والدتها منفية وأصبحت نائبة كوكب أيضا. ثم زفرت: هذه كارثة سياسية بحد ذاتها. عندها قالت كارنالين فجأة: بالنسبة لي. ثم ابتسمت نحو أيلورا: فأنا أدعوك رسميا لزيارة إقليم الغروب متى شئت. لكن يشمع ردت فورا: مستحيل. ثم هزت رأسها وقالت: حتى لو كنت أميرة فالقوانين تمنع دخول أبناء إقليم إكليبس إلى بقية الأقاليم. وهنا التفتت فريدا حولها وكأنها كانت تراقب ألوان شعر الجميع منذ مدة، ثم قالت بتعجب: كنت أظن أن جميع سكان مملكة الشمس يملكون شعرا ذهبيا. ابتسمت روز وقالت: لا، الأمر يختلف حسب الإقليم. ثم أشارت إلى شعرها الأبيض قائلة: سكان إقليم الفجر يكون شعرهم أبيض كلون ضوء الفجر. ثم نظرت نحو يشمع وأضافت: أما إقليم الضحى فيكون شعرهم بين الذهبي والأبيض. وأكملت: وأما قمة الشعر الذهبي فتكون في إقليم الظهر. ثم أضافت بنبرة هادئة وهي تشير نحو سول، وهم السلالة الحاكمة لمملكة الشمس. وأما في إقليم العصر يمتزج اللون الذهبي بشيء من الحمرة. وأخيرا نظرت نحو كارنالين ذات الشعر الأحمر الداكن وقالت: أما إقليم الغروب فشعرهم يتدرج بين الأحمر والأسود كلون العقيق. أمالت فريدا رأسها وقالت: أشعر أنك تجاهلت إقليمين عمدا. تنهدت روز قليلا ثم قالت:
إقليم إكليبس حالة شاذة عن بقية الأقاليم. ثم نظرت نحو أيلورا وأضافت: قد يمتلكون أي لون من ألوان الشعر السابقة، لكن عيونهم دائما سوداء. ساد الصمت للحظة قبل أن تكمل: أما إقليم الليل والظلام. فهزت كتفيها: فلم أرى أحدا منهم من قبل. ثم أضافت: لكنني سمعت أن شعرهم أسود بالكامل. عقدت فريدة حاجبيها وقالت: لكن بيورن الكبير وبيورن الصغير وحتى أورن لا يملكون شعرا أبيضا. ضحكت روز بخفة وقالت: بيورن الكبير أخواله ليسوا من إقليم الفجر. ثم أشارت إلى شعرها، لذا مال لون شعرهم إلى الذهبي، وأورن كعمه، أما شقيق بيورن فقد شابه خاله بيورن الكبير. ثم أضافت بابتسامة خفيفة: أما أنا فلم أتأثر، واحتفظت بلون إقليمنا الأصلي. ثم نهضت فجأة وقالت: على أي حال يجب أن أغادر. وأكملت: لدي بعض الواجبات. فقالت يشمى وهي تنهض أيضا: وأنا سأذهب معك. ثم انحنتا احتراما للأميرة سول قبل أن تغادرا القاعة. وبعد خروجهما نظرت كارنالين نحو أيلورا بجدية وقالت: والآن. ثم تنهدت: أريد أن أقص عليك مشكلتي الحقيقية. لكن أيلورا قالت مباشرة: مهما وصفت لي. ثم هزت رأسها بلطف: لن أستطيع مساعدتك حقا ما لم أرى المريض بنفسي. ابتسمت كارنالين وقالت: وأنا لا أتهرب من دعوتك إلى إقليمي. ثم اعتدلت في جلستها وأضافت بثقة واضحة: سأصطحبك معي مهما اعترض الآخرون، شاء من شاء وأبى من أبى. رفعت فريدة حاجبها بإعجاب، ثم التفتت فجأة نحو سول وقالت: تعلمي منها الشجاعة وقوة الشخصية يا سول. احمر وجه سول خجلا، لكنها هذه المرة لم تخفض رأسها كما اعتادت، بل رفعت رأسها وقالت بخجل ممزوج بالفخر: لقد بدأت منذ اليوم بالفعل. ثم أضافت: قبل قليل وبخت أخي وآريا وحتى ابن عمي أورم. اتسعت أعين الجميع بدهشة بينما أكملت سول وهي تحاول ألا تضحك: وتركتهم جميعا مصدومين. وفورا انفجرت الفتيات بالضحك، حتى أيلورا نفسها بدأت تضحك بخفة بينما نظرت فريدة نحو سول وكأنها ترى شخصا جديدا يولد أمامها. أما في الجبال الملعونة في المنطقة المشتركة جنوب النهر، حيث تمتد الأراضي الصخرية بين ممالك الغيلان المختلفة، كان الاجتماع المنتظر قد انعقد أخيرا. جلس دورغان ملك غيلان الجبال فوق صخرة ضخمة، وخلفه حارساه العملاقان. وعلى الجهة الأخرى جلس فالون ملك غيلان القمر، وإلى جانبه زوجته سيفا. أما مولدر ملك الغيلان الهجينة فكان واقفا واضعا ذراعيه فوق صدره، بينما جلست شقيقته كيرما قربه. وكان الجميع يتناقشون حول ما قاله لونر سابقا حول الاتفاق والبشر والحرب القادمة. وفجأة بدأت الأرض تهتز بخفة، ثم أخذت الاهتزازات تزداد تدريجيا. ساد الصمت فورا، وبعد لحظات ظهر نورغالد. كان يتقدم بخطواته العملاقة بين الصخور حتى بدت الجبال وكأنها ترتجف تحت قدميه. بقي الجميع جالسين يحدقون به بصمت وحذر، فهذه أول مرة يرونه عن قرب. حتى دورغان نفسه المعروف بقوته وهيبته بدأ أصغر حجما أمام ذلك العملاق الأسطوري. ساد توتر غريب، فلا أحد أراد أن يكون أول من يتحدث، لكن كيرما نهضت أخيرا لكسر هذا الجمود. تقدمت نحو نورغالد وهي تبتسم بإعجاب واضح، ثم مدت يدها نحوه. نظر إليها نورغالد للحظة، ثم صافحها بهدوء وقالت وهي تبتسم: لماذا لم تحضر أريليا وغلوريا؟ أجاب نورغالد بصوته العميق:
الطريق لم يكن آمنا، ولم أرد المجازفة بهما. بعدها جلس وعاد الصمت مجددا، فكل واحد منهم كان يراقب الآخر بحذر، وكأنهم لا يزالون غير معتادين على فكرة الجلوس معا دون قتال. وأخيرا قالت كيرما: لقد تأخر لونر. ثم عقدت حاجبيها وأضافت: هو من حدد موعد الاجتماع أصلا. ابتسم نورغالد قليلا وقال: إنه ينتظر إشارتي. ثم أخرج ذلك البوق الضخم وأطلق صفيرا هائلا دوى بين الجبال كلها. وبعد دقائق ظهر النسر العملاق قادما من جهة الشلال. كانت خفقات جناحيه تهز الهواء بقوة، بينما ارتفعت رؤوس الغيلان جميعا وهي تنظر إليه. وفوق ظهر النسر كان لونر يحمل معه صناديقا وسلالا ضخمة مليئة بالمؤن والبذور والحيوانات الصغيرة، هدايا وإثباتات، ليؤكد للجميع أنه عاد فعلا من خارج الجبال، وأن كلامه لم يكن مجرد وعود فارغة. وحين اقترب النسر أكثر بدأت نظرات الغيلان تتغير تدريجيا. لأول مرة يشاهدون شيئا يأتيهم من العالم الخارجي لا يحمل حربا أو موتا، بل يحمل بداية جديدة. وفي الوقت نفسه داخل الجبال، جبال الهلاك، كانت غلوريا جالسة وحدها داخل الكهف، تبدو قلقة وهي تنظر نحو الخارج، وقالت بصوت خافت: لقد تأخرت يا إيريليا. ثم تنهدت وأضافت: قالت إنها ستجمع بعض الحطب فقط. أما خارج الكهف وعلى مقربة منه فكانت إيريليا عائدة وهي تحمل حزمة من الأحطاب بين ذراعيها، وكانت على وشك الوصول إلى الكهف حين سمعت فجأة صوت خطوات ثقيلة خلفها. توقفت والتفتت قليلا وقالت باستغراب: هل عاد نورغالد؟ لكن صوتا غريبا أجابها: إنها هي إذن. اتسعت عينا إيريليا ثم التفتت بالكامل لتجد غولا ضخما يقف أمامها. كان جسده مليئا بالضمادات وتظهر من بينها جروح كثيرة. أما ابتسامته فكانت مرعبة. إنه بروم، شقيق دورغان. تراجعت إيريليا بخوف، ثم استدارت فجأة تركض نحو الكهف، لكنها توقفت بعنف إذ ظهر أمامها شخص آخر بشري، لكن لا يظهر من جسده شيئا. كان يرتدي ملابس سوداء بالكامل، ووجهه مخفي خلف قناع مظلم، ولم يكن الظاهر منه سوى عينين سوداوتين باردتين. وقف أمامها بهدوء مرعب وقال: لا تقاومي. ثم أضاف بصوت منخفض: كي لا نؤذيك. وكان ذلك الرجل هو المقنع الأسود، حارس الكاهن زاروخ وأقوى رجاله. وإلى هنا تنتهي أحداث هذا الفصل، لنعلم في الفصل القادم ما الذي سيجري من أحداث.